بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. عشرات البنك الأهلي المصري والبنك المركزي المصري. مبدئيا اعمل لايك للفيديو واعمل اشتراك في القناة عشان تشوف معانا كل جديد في أسعار العملات المصرية القديمة. نتكلم عن أسعار 10 جنيه البنك المركزي والبنك الأهلي. مبدئيا قبل الكلام، أي عملة مكتوب عليها البنك المركزي بتبقى أرخص من العملة اللي مكتوب عليها البنك الأهلي. ليه؟ لأن البنك الأهلي قديم والبنك المركزي حديث، فعملة البنك الأهلي بتبقى غالية عن عملة البنك المركزي. نيجي على 10 جنيه البنك المركزي دي، ودي إصدار الستينات. الحالة اللي قدامك حالة أقل من المتوسطة، فدي بتعمل سعر 80 جنيه. دي هتعمل سعر 80 جنيه. الحالة العالية منها بتعمل 250 جنيه. 250 جنيه للحالة الزيرو. الحالة اللي قدامك تعمل 80 جنيه عشان حالة أقل من المتوسطة. الحالة المتوسطة بتعمل 100 جنيه، ولو في رقم مميز تعمل أكتر من كده. فدي قلنا تعمل 80 جنيه. نيجي على 10 البنك الأهلي اهي. بنك الأهلي المصري إصدار الستينات برضو، وده الظهر بتاعها. نيجي على سعرها. الحالة اللي قدامك حالة أقل من المتوسطة، هتعمل 100 جنيه. تعمل 100 جنيه. الحالة الزيرو منها بتعمل 300 جنيه، ولو في رقم مميز تعمل أكتر من 300 جنيه. يبقى دي بنفس الحالة. لو معاك شبه دي هتعمل 100 جنيه. الحالة الزيرو بتعمل 300 جنيه. نيجي على 10 اللي بعد كده. 10 البنك المركزي اهي، وادي الظهر بتاعها. دي طبعا حالة أقل من المتوسطة، فهتعمل 60 جنيه. الحالة الزيرو منها بتعمل 150 جنيه. 150 جنيه للحالة الزيرو. يبقى كده احنا عرفنا التلات ورقات اللي قدامك وأسعارهم، أماكن البيع والشراء، جروبات الفيسبوك، والأسواق اللي موجودة في المحافظات. وأكتر حاجة عليها بيع وشراء هي جروبات الفيسبوك. جروبات الفيسبوك دي أكتر حاجة عليها بيع وشراء. متنسناش في اللايك للفيديو والاشتراك في القناة عشان تشوف معانا كل جديد في أسعار العملات المصرية القديمة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.